لك صلي على النبي. صلي على النبي بقى. مالك يا عم؟ انا جاي هنا عشان اصلي على النبي. اسمع بقى يا ريس. العلبه دي علبه تليفون، اقل علبه تليفون النهارده ب 300 جنيه و 400 جنيه. العلبه دي بتتباع خلي بالك ب 150 جنيه. دي ساعتك بتعلقها على الحيطه تشتغل جميله قوي. بتدق مسمار هنا ومسمار هنا، ودي بتتعلق كده، هي بتتقفل كده. العده دي بتتباع بكام؟ ب 150 جنيه. يا جدع شغاله للارض الارضي الولا يلعب فيها. ايوه ايه شغاله، وصلها للنت. بكام انا هديها لك؟ ها كله عايز تليفونات بكام؟ حد عايزها ب 120 ب 100 جنيه، حد عايزها 50 جنيه، حد عايزها. بقول لك ايه، انا حد يكون ما فيش الا فلوس. صلي على النبي والله، ولا 50 ولا 70، اللي هيطلع 20 جنيه هديله. 20 جنيه هديله. صلي على النبي.